أهلا بيكم في موتور بالعقل. النهاردة هنتكلم عن عربية مش عادية خالص، عربية تعتبر قطعة فنية نادرة ومفيش زيها في الدنيا كلها تقريبا. التحفة اللي قدامنا دي اسمها رولز رويس لاروز نوار دروب تيل، عربية اتعملت مخصوص لعيلة واحدة واتصنعت يدويا بالكامل من شركة رولز رويس اللي دايما بتحب تثبت للعالم انها مش بتعمل سيارات، بتعمل تحف فنية تمشي على 4 عجلات. اول ما تبص على العربية تحس انك قدام عمل فني من القرن الجاي. اللون الاحمر الغامق اللي اسمه لاروز نوار مستوحى من وردة نادرة في فرنسا، لون بين الاحمر والنبيتي فيه عمق وتدرج غريب يخليك مش قادر تبص في حتة تانية. جسمه مصنوع بالكامل من الألومنيوم والكربون فايبر بخطوط انسيابية تخليك تحس إنها موجة بتتحرك مش مجرد معدن. المقدمة الضخمة اللي فيها الشبكة الكروم المميزة لرولز رويس ووراها الرصابيح النحيفة جدا اللي شكلها شرس وفخم في نفس الوقت. أما الجنب فهو تحفة في التناسق خصوصا مع الإطارات الضخمة اللي بتكمل الشكل الرياضي للفخامة. ومن فوق السقف المكشوف بيدي إحساس بحرية مطلقة كأنك راكب يخت فاخر مش عربية. لو المنظر من بره بيخطف فاللي جوه هيسيبك منبهر. الصالون كله معمول يدوي، كل قطعة خشب فيه متقطعة ومتركبة واحدة واحدة. إجمالي القطع اللي استخدموها في التصميم الداخلي أكتر من 1600 قطعة خشب اتجمعت بدقة مجنونة عشان تعمل شكل وردة ضخمة جوه التابلو. ده غير الجلود الفاخرة بلون النبيتي الغامق اللي بتغلف المقاعد. في النص فيه ساعة من أفهم أنواع الساعات في العالم، معمول منها نسخة واحدة مخصوص للعربية دي. والتكييف، الأزرار، المقود، كله معمول بإحساس فني مش مجرد أزرار ووظائف. الموتور V12 توين تيربو بحجم 6.75 لتر بيطلع حوالي 600 حصان. مش معمول عشان السرعة ولا التسارع، لكن معمول عشان الإحساس. تدوس على البنزين العربية بتمشي بنعومة غير طبيعية، تحس إنك بتطير فوق الطريق من غير صوت، من غير اهتزاز، من غير أي توتر. الفتيس أوتوماتيك 8 سرعات من ZF بيبدل التروس بشكل شبه غير محسوس. والتعليق الهوائي الذكي بيخلي العربية تتحرك على المطبات كأنك على سحابة. دي مش عربية رياضية، دي قصر متحرك. نقطة السعر دي اللي بتخلي الناس كلها تتكلم عنها. السعر بيتراوح ما بين 25 إلى 30 مليون دولار، وطبعا ده مش رقم رسمي من الشركة لأن العربية اتعملت لعميل واحد بس، دي تقديرات السوق. رولز رويس قالت إن المشروع كله استغرق 4 سنين من التصميم للتنفيذ، وأجمل حاجة إن في 4 نسخ فقط من العربية دي في العالم كله، وده يخليها مش بس أغلى لكن من أندر السيارات اللي اتعملت في التاريخ الحديث. المميزات: ليه العربية دي أسطورية؟ تصميم خرافي من بره وجوه يخليك تحس إنك راكب تحفة فنية، خامات نادرة وتشطيب يدوي 100%، تجربة قيادة فخمة جدا ومريحة لأقصى درجة، ندرة جنونية 4 نسخ فقط في العالم، إمكانية التخصيص غير محدودة، كل تفصيلة ممكن تتفصل حسب ذوق المالك. العيوب: الحقيقة من غير تجميل، سعرها مش منطقي لأي استخدام فعلي، مش عربية للقيادة اليومية، دي عربية عرض وفخامة. الصيانة والتأمين والخدمة مكلفة جدا ومحدودة في أماكن معينة. المساحة صغيرة لأنها 2 سيتر فقط. برأيي بصراحة رولز رويس لاروز نوار دروب تيل مش عربية، دي بيان فني بيقول إن الفخامة لسه ليها معنى. رولز رويس هنا مش بتنافس أي شركة، هي بتنافس نفسها. العربية دي اتعملت عشان تبهر وعشان تثبت إن لسه في عملاء بيدفعوا في الجمال والفن، مش في السرعة ولا التكنولوجيا. بس لو بتسألني هل تستاهل السعر؟ هقولك لأ، إلا لو أنت واحد من الناس اللي بتشتري التاريخ مش الأداء. دي عربية تعرض مش تتساق. لو الفيديو عجبك دوس لايك واشترك في القناة وفعل الجرس عشان توصلك كل مراجعات العربيات والموتوسيكلات الجديدة أول بأول. أشوفكم في الفيديو الجاي، وما تنساش متوقفش بنزين دايما.